الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خليل الله، الصلاة والسلام عليك يا صفي الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا مكي الله، الصلاة والسلام عليك يا قويشي الله، الصلاة والسلام عليك يا مدني الله، الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله، الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله، الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله، الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله، الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله، الصلاة والسلام عليك يا حجة الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله، الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة، الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني، الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي، الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي، الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي، الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي. اللهم صل على محمد سيد المرسلين، اللهم صل على محمد سيد النبيين، اللهم صل على محمد سيد المؤمنين، اللهم صل على محمد سيد المتقين، اللهم صل على محمد سيد الصالحين، اللهم صل على محمد سيد المصلحين، اللهم صل على محمد سيد الصادقين، اللهم صل على محمد سيد المصدقين، اللهم صل على محمد سيد الصابرين، اللهم صل على محمد سيد الشاهدين، اللهم صل على محمد سيد المشهودين، اللهم صل على محمد سيد المرابطين، اللهم صل على محمد سيد المنجين، اللهم صل على محمد سيد المفلحين، اللهم صل على محمد سيد المجيبين، اللهم صل على محمد سيد الزاهدين، اللهم صل على محمد سيد التائبين، اللهم صل على محمد سيد الخائفين، اللهم صل على محمد سيد العاطفين، اللهم صل على محمد سيد الباكين، اللهم صل على محمد سيد القائمين، اللهم صل على محمد سيد الراكعين، اللهم صل على محمد سيد الساجدين،
اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائزين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين
اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعدين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحودين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحودين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المغتلين اللهم صل على محمد سيد المامودين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحودين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين
الكاملين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعظمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين اللهم صل على محمد سيد المحزونين اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد المتبتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المبجلين اللهم صل على محمد سيد الممجدين اللهم صل على محمد سيد المتفخرين اللهم صل على محمد سيد المتحملين اللهم صل على محمد سيد المتوسمين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد القاسمين اللهم صل على محمد سيد المسافرين اللهم صل على محمد سيد المهاجرين اللهم صل على محمد سيد المظهرين اللهم صل على محمد سيد الغافرين اللهم صل على محمد سيد المبرهنين اللهم صل على محمد سيد السابحين اللهم صل على محمد سيد العالمين اللهم صل على محمد سيد القانتين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد الغادين اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين اللهم صل على محمد سيد المتهجدين اللهم صل على محمد سيد المستغفرين اللهم صل على محمد سيد المتعففين اللهم صل على محمد سيد الحاملين اللهم صل على محمد سيد المتدينين اللهم صل على محمد سيد المذنبين اللهم صل على محمد سيد اللهم صل على محمد شفيع المذنبين اللهم صل على محمد سيد المردين اللهم صل على محمد سيد المادحين اللهم صل على محمد سيد الأرفعين اللهم صل على محمد سيد المبشرين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد المنذرين اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين
اللهم صل على محمد سيد المادحين اللهم صل على محمد سيد الخاضعين اللهم صل على محمد سيد الخاشعين اللهم صل على محمد سيد الراجين اللهم صل على محمد سيد المؤملين اللهم صل على محمد سيد الأورعين اللهم صل على محمد سيد الخالصين اللهم صل على محمد سيد المتورعين اللهم صل على محمد سيد الأطهرين اللهم صل على محمد سيد الأقومين اللهم صل على محمد سيد الأعجبين اللهم صل على محمد سيد المكرمين اللهم صل على محمد سيد الأشجعين اللهم صل على محمد سيد الأفضلين اللهم صل على محمد سيد الأنظرين اللهم صل على محمد سيد المعروفين